هذا الفيديو انتشر على التواصل الاجتماعي بشكل كلش كبير وحصل عدد مشاهدات قوي. وهاي المادة الحمراء اللي استخدمها هذا الشخص جبت لكم اسمها ومعلومات عنها. يرشها بالبحر او اي مكان بالنهر وراح يهيج السمك بهاي الكمية وبهاي الاسم. هاي المادة المستخدمة بالفيديو اسمها ريد 40، وهاي عبارة عن مركب كيميائي صبغة غذائية متوفرة أكيد ويقدر أي شخص يستخدمها. إذا تعجبك هيج فيديوهات تقدر تتابعني على اليوتيوب. وبنهاية الفيديو تحياتي لكم.